رايك لك؟ والله bien، formation bien. انا جاي من واد سوف ونتمنى انكم تجوا لهنا، مسيو بعلام يعلمكم في électricien industriel ولا bâtiment، وربي يوفقنا. لا هرب. معليش معليش، انا نحضر. خلينا انت في ال câblage. oui. من نهار لحد لدرك est-ce que كاين différence؟ هي différence كبير، على بالك ما كنتش نركز في ال câblage déjà، وحلت الخطرة الاولى والخطره الثانية في cinquième، في ال quatrième jour بدينا. parce que علاش؟ انا شوف، انا ما كما قال له سياستنا واضحه، مازال في بلادنا عندنا عقلية ingénieur، ingénieur de formation هكذا، mais دوكا صباح هذيك الحكاية تاع les voyants تاع كذا. صح. هذيك تجي par expérience، هذيك لازم دير formation. صح. هذيك لازم دير formation هكذا. دوك الناس هذوك على بالي هذاك دوك اللي يقول لك ingénieur وراكو تسرقوا لنا في دراهمنا هكذا قال لك. بالعكس، انا تعلمت الصوالح هذه وانا من عندك انت. jamais واحد جاني قال اللي يقول لي، حتى طلبه معنا يقول لي هذيك سهلة هذيك سهله، يلا اعطيني pratique، اعطيني وش عندك في الراس، مش تقول لي لا هذيك سهلة étoile triangle وانت مش اعطيني la base، اعطيني la base. il faut pratiquer. انا دوك شوف، عندي واحد في الجلفه، la dernière fois جا لعندي يخدم bâtiment، الله يبارك، en même temps étudiant يخدم. تعلم. هكذا ياكل الخبز، ياكل الخبز بها. انا ingénieur machine électrique، اللي فهمته عندك قيس ال5 سنين الاخرين. الله يبارك. machine électrique معناها نخدم technicien، نخدم ingénieur، نشوف ال schéma، نشوف الدنيا كل عندك انت، فهمت وشو معنى ال schéma. ربي يحفظك. ديما مطلب، ديما مطلب. ربي يحفظك. يخصنا تمر درك، يخصنا تمر. تمر. تمر تمر دعوة تشوف. ان شاء الله نجي formation.